السلام عليكم وتحياتي لجميع المتتبعين الكرام داخل أرض الوطن وخارجه. تحية لكم من مدينة إموزار قريبة لإفران على طريق إفران. مرحبا بكم في بقعة أرضية المساحة ديالها 300 متر على طريق عين السلطان، قريبة للطريق الرئيسية الرابطة ما بين إموزار إفران أزرو الحاجب على الطريق الرئيسية. تحياتي لكم مجددا في هذا العرض، عرض ممتاز جميل بزاف. هاد الوقعات هما اللي بقاو في هاد الاتجاه هذا. مرحبا بكم في الوكالة العقارية ديالنا أراضي الخير، اللي كتجيب دائما عروض ممتازة جميلة، أراضي فلاحية، فيرمات، بقع أرضية، شقق. ما عليك إلا تورينا الأرض ولا الفيرما ديالك. بالنسبة للعروض ديالنا راها بالمجان، وبالنسبة للناس اللي متبعينا الحمد لله كليان في المستوى اللي كيقلبوا يشريو بالمعقول، والحمد لله حتى احنا خدامين بالمعقول، والله لا يحشمنا ولا يجعلنا معكم معرفة الخير ان شاء الله الرحمن الرحيم. بالنسبة لهاد البقعة الأرضية هذه كما قلت لكم المساحة ديالها تقريبا 300 متر، صالحة لبناء جوج فيلات. يعني حتى الا كاينين جوج ديال الخوت ولا جوج ديال الاصدقاء باغيين يشريو بقعة وحدة بجانب وحدة، هي هذه الفرصة اللي كاينة. جوج بقعات متجاورين تقريبا 300 متر، غتجي تقريبا 150 متر الوحدة. هما هادو موقع ممتاز، يعني كما غادي تشوفوا غيكونوا عندها 4 les façades، لان حتى من الجهة شاده على الاعدادية، شاده على الطريق. موقع استراتيجي بمدينة إموزار. كذلك اللي بغى فيلا مجهزة عندنا بثمن مناسب ديال صاحب هاد البقعة الأرضية اللي راه كنبيعو دابا. كما قلت لكم قريبه لل centre د إموزار، الإعدادية متجاورة معها، طريق عين السلطان. وبالنسبة لل clients ديالنا اللي بغاو أراضي فيرمات مجهزة في دايت عواد، دايت الحشلاف، دايت الأميرة، عندنا فيرمات وفيهم أثمنة مناسبة. كاين نصف هكتار، كاين هكتار، كاين 3 ديال الهكتار، كاين اللي مغروسين بالتفاح، بحب الملوك، بالشجر، وكاين كذلك اللي خاوي. يعني بغيتي اي حاجة ما عليك الا اتصل بنا، كلشي عندنا في إموزار ونواحي مدينة إموزار. وغادي تشوفوا بعض العروض القليلة غنديروها لكم مع هاد الفيديو هذا باش تشوفوا بعض العروض اللي عندنا في مدينة إموزار. وكما غادي تشوفوا معنا هاد البقعة الأرضية اللي مازالين فيها دابا، موقع استراتيجي في مدينة إموزار، لا بالنسبة للكالم، لا بالنسبة للأمان، لا بالنسبة لكل شيء قريب ليها. جامع، centre ديال إموزار، الطريق ديال إفران، كلشي قريب. بالنسبة للثمن ديال هاد 300 متر اللي كاينه وسط إموزار بهاد الموقع الاستراتيجي ديالها، الثمن ديالها 70 مليون وقابلة للنقاش ان شاء الله. عجباتك هاد البقعة الأرضية ما عليك إلا اتصل بنا ومرحبا. اتصل قبل البيع كما كيقولوا. مرحبا بكم كذلك في هاد الفيلا هادي في مدينة إفران، وسط مدينة إفران. الفيلا هي هادي، موقع ممتاز بمدينة إفران، الثمن ديالها 160 مليون. مرحبا بعشاق مدينة إفران كذلك. وكما كتشوفوا هذا العرض الثالث من مدينة إموزار على طريق إفران، عرض ممتاز فيرما الطريق الرئيسية، مجهزة بالشبكة، الدخلة الرئيسية ديالها هي هذه. تحية كذلك الوسيط العقاري اللي كتعاون معنا، السمية ديالو مولاي علي، تحية ليه. هكتار مجهز مغروس بالتفاح، فيه البيار ديالو. سبقنا ودينا له واحد ال client اللي جا عندنا وشافو، هو خصو اكثر من 5 ديال الهكتار، جاه هاد الهكتار قليل. ما شاء الله، اللهم بارك وزيد في ذلك. الشجار، الماء موجود في البير، فيه السكنة، فيه الكوارة، فيه كل شيء، مجهز بالشبكة. اللي عجبو هاد الهكتار هذا ما عليه الا ان شاء الله الرحمن الرحيم غنعيطو للسيد اللي مكلف وغيعيط لصاحب هاد الهكتار هذا، وغادي يجلس معكم ويتناقش معكم في الثمن. اللي عجبو هاد الهكتار مرحبا به، واللي بغى يعرف كذلك الثمن ما عليه الا يتصل بنا ونقولوا له الثمن ديال هاد الفيرما هادي على الخاص. فيرما ممتازة، ثمن مزيان، بالتجهيزات ديالها، بال goutte à goutte، بالشجر، بالشبكة، بالضوء، بالطريق ال nationale. بالنسبة للشجر اللي مغروس فيه، الشجر من النوع الممتاز ديال التفاح، وانتم تشوفوا الشجر ديالو اللهم بارك، شبعان ما والغلة داكشي تبارك الله. يعني الانسان اللي خداه راه الفلوس ديالو في جيبو.